بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وبعد. اليوم موعدنا مع حديث من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم الجامعة لخيري الدنيا والآخرة، والتي تيسر على الناس في شؤون دينهم ودنياهم، وهي قاعدة من قواعد الإسلام التي تعرف الناس بحقوقهم الخمسة. هذه الحقوق 5 حقوق جمعها النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث: من أقام هذه الحقوق فقد أقام الدين كله. فتعالوا نتعرف على هذا الحديث الشريف. حديث النبي صلى الله عليه وسلم هو الحديث الذي يقول فيه: الدين النصيحة. قيل: يا رسول الله، لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. هذا الحديث هو حديث جامع في معناه، مختصر وموجز في مبناه، ألفاظه قليلة ومعانيه كثيرة وعظيمة، تشتمل على جميع أمور الدين. وهذا نوع من التيسير والوسطية التي وصف بها هذا الشرع الحنيف وديننا الإسلامي السمح. فإن الإنسان إزاء هذه الألفاظ القليلة يستطيع أن يحفظ هذا الحديث، وإذا استطاع أن يحفظه يستطيع كذلك أن يحققه، فإنه يتذكره في كل موطن من المواطن، ويستطيع أن يعمل به وأن يحققه في حياته، وأن يعلمه للناس بيسر وسهولة وسماحة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. عد العلماء هذا الحديث من الأحاديث الكلية الجامعة، وهذا فيها تيسير على الناس، لأن الذي لا يستطيع أن يحفظ السنة كلها، وهي أحاديث كثيرة جدا لا يستطيع الإنسان حصرها، فعليه أن يبدأ بحفظ الأحاديث الكلية. وهذه الأحاديث الكلية كما جمعها بعض العلماء، قيل يمكن أن يجمع الدين كله في 4 أحاديث، منها حديث إنما الأعمال بالنيات، وحديث من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، وحديث الحلال بين والحرام بين، وحديث من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. وقال بعض العلماء وهو الإمام النووي رحمه الله: إن هذا الحديث وحده يجمع أمور الدين كلها. فهذا الحديث فيه 5 حقوق: الأول حق الله سبحانه وتعالى، والثاني حق القرآن الكريم، والثالث حق رسول الله صلى الله عليه وسلم، والرابع حق الأئمة والعلماء وولاة الأمور، والخامس حق عامة الناس. فإذا استطاع الإنسان أن يقوم بهذه الحقوق في نفسه وأن يرشد إلى هذه الحقوق غيره، استطاع أن يكمل الدين كله. هذه الأحاديث كما ذكر العلماء تيسر على الناس أمور حياتهم. تعالوا نشرح هذا الحديث. الدين النصيحة. ما معنى النصيحة؟ النصيحة من الكلمات الجامعة التي ليس لها مفرد يستطيع أن يأتي بمعانيها كاملة، مثل باقي الكلمات الجامعة، مثلا كلمة الخير، ومثل كلمة البر، ومثل كلمة الفلاح. هذه الكلمات كلمات جامعة تشتمل على معاني كثيرة جدا لا يمكن حصرها. فهنا حينما يقول النبي صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة، فكأنما يقول هذا أسلوب حصر، فكأنما يقول الدين كله محصور في النصيحة، أو النصيحة هي الدين كله. فما معنى النصيحة؟ النصيحة أولا لا بد فيها من الإخلاص، ولا بد فيها من العلم،
ولا بد فيها من الإرشاد، فهي إرشاد للنفس وللغير بإخلاص وبعلم إلى خيري الدنيا والآخرة. هذه هي النصيحة. طيب، ما هي أوجه النصيحة وما هي الأمور التي يتحقق فيها النصيحة؟ في 5 أمور. النصيحة لله، ومعناها أن الإنسان يتعرف على الله سبحانه وتعالى حق معرفته، كما قال الله سبحانه وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله. هذه معرفة الله، ومعرفة ما يجب لله من صفات الكمال، ومن صفات الجلال، ومن صفات الجمال. كل هذه الصفات على الإنسان أن يعرفها وأن يعرف غيره بها. وأيضا ينزه أن الله سبحانه وتعالى من كل صفات النقص، وأن يتعلم إقامة الأدلة على وحدانية الله وعلى قدرة الله عز وجل، وأن يقوم بحقوق الله سبحانه وتعالى في طاعة الله وفي العبادة لله، من صلاة ومن صوم ومن زكاة ومن حج. كل هذه الأمور يقوم بها في نفسه، هذه نصيحته في نفسه، ثم ينصح بها ويعلمها لغيره، لأن هذا أيضا واجب عليه. هذا هو الحق الأول، وأن تقدم حقوق الله على حقوق غيره. فسئل أو سأل الحواريون سيدنا عيسى عليه السلام، فقيل له: يا عيسى، يا روح الله، من الناصح لله؟ فقال: الذي يقدم حق الله عز وجل على حقوق غيره. هذا هو الحق الأول، فعلى الإنسان أن يقوم به وأن يجاهد نفسه وينصح نفسه أولا ويرشدها، ثم ينصح غيره ويرشده إلى أداء حقوق الله ومعرفة الله وطاعة الله عز وجل. هذا هو الحق الأول من الحقوق ال5. الحق الثاني النصيحة لكتاب الله عز وجل، وهو القرآن الكريم. كيف ينصح الإنسان نفسه في القرآن الكريم؟ بأن يعرف أن كتاب الله عز وجل هو كلامه المعجز، الذي هو معجزة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو حبل الله المتين، وهو الصراط المستقيم. وينصح الإنسان نفسه في القرآن الكريم بأن يتعلم القرآن الكريم ويحفظ ما يستطيع أن يحفظه من سوره وآياته وأجزائه، وأن يتعلم ويفهم حدود القرآن الكريم وأحكامه وفضائله وآدابه، وأن يعمل بما يستطيع أن يعمل به من هذه الأمور، ثم أن يعلم القرآن للناس. وعليه أيضا أن يقرأ القرآن آناء الليل وأطراف النهار على قدر ما يستطيع، ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ثم عليه بعد ذلك أن ينصح غيره في القرآن الكريم بأن يعلم القرآن لغيره، يعني ما تعلمه من القرآن يعلمه لغيره، وأن يحفظه لغيره، وأن يفسره ويفهمه لغيره، وأن يساعد الناس على العمل وكيفية العمل بالقرآن الكريم بلين ويسر وسهولة دون أن يشق عليهم. فهذا هو الإسلام الوسطي الميسر، الرسالة السمحة التي بعث بها رسول الله صلى الله عليه وسلم، حيث قال: بعثت بالحنيفية السمحة. هذا هو الحق الثاني، وهو حق النصح لكتاب الله عز وجل. ما هو الحق الثالث؟ الحق الثالث هو النصح لرسول الله صلى الله عليه وسلم ولرسوله. ما هو واجبنا تجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم هو أعظم الناس حقوقا علينا، فعلينا أن نعرف أنه خاتم الأنبياء والمرسلين،
وأنه أفضل الخلق أجمعين، وأن نسير على هديه وأن نتبع سنته، فإن الله سبحانه وتعالى يقول: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، وأن نتبع هدي النبي صلى الله عليه وسلم ومنهجه الوسطي الميسر السمح في أداء عبادات الله عز وجل، وأن نعظمه ونوقره ونعزره ونصلي عليه صلى الله عليه وسلم على قدر طاقتنا، فإن في الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم خير كثير لا يحرمه إلا من حرم هذا الخير الكثير. ثم واجبنا أيضا تجاه عباد الله في هذا الحق أن نعلم الناس سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن نذب عنها كل ما هو دخيل، وأن نتعلم سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونحفظ أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونعلمها للناس ونفسرها لهم، وندعوهم إلى أن يعملوا بذلك في رفق ولين. ثم نأتي إلى الحق الرابع، وهو حق الأئمة والولاة والعلماء وكل من يلي أمرا من أمور المسلمين، فهذا الحق لهم. هذا الحق مبني على احترامهم واحترام أقوالهم وعلمهم وأفعالهم وأحكامهم، وأن نجمع الناس على احترام هؤلاء الولاة، وألا نشق عصا الطاعة عليهم، وأن نرشدهم إلى الخير والصواب. وكذلك إذا رأينا منهم خطأ فكذلك علينا أن نصححه برفق وبلين وبالطريقة التي تتيسر لنا وتفيد في هذا الأمر، ثم نعلم الناس كل ذلك. وأيضا الحق الخامس والأخير ما هو؟ وهو حق الناس عليهم إرشادهم إلى الخير. حق العامة يكون بإرشاد الناس جميعا إلى الخير، وأن نعلمهم أمور دينهم، وأن نيسر عليهم في حياتهم وفي عباداتهم، وأن نقوم بحقوقهم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يقومون بهذه الحقوق حتى نحقق رسالة الإسلام بيسرها ووسطيتها وتعاليمها في أنفسنا وفي غيرنا. وصلى الله وسلم وبارك على من أرسله ربه رحمة للعالمين فيسر لنا أمور الدين وتركنا على الصراط المستقيم، وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.